أعرب سفير الجزائر بفرنسا محمد عنتر داوود أمس عن استغرابه لفحوى مقال نشرته أسبوعية لو بوين الفرنسية تقدم فيه ولاية تندوف كإقليم خاضع لسيطرة جبهة البوليزاريو، معتبرا ذلك انزلاق خطير يستدعي التصحيح. وفي توضيح موجه لمدير النشر أكد السفير الجزائري أنه كان من الأحرى بقسم تحرير الأسبوعية من باب إعلام قرائها ومن أجل مصداقيتها التحقق من المعلومات المذكورة قبل الخوض في ادعاءات لا أساس لها من الصحة بخصوص الانتماء الإقليمي لولاية تندوف، مضيفا أنه كان من الأسهل وحتما أكثر مصداقية أخذ الفقرات الواردة في برقية وكالة الأنباء الفرنسية بأمانة مثلما تقتضيه قواعد أخلاقيات مهنة الصحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية من عند سوكادور، جميع المتتبعين ديال قناة سوكادور على اليوتيوب. خرج علينا السفير الجزائري بباريس عنتر داوود وخرج قال لك كيحتج وكيندد بالمقال اللي دارته لو بوين الفرنسية، وقالت فيه على أن المناورات العسكرية اللي دارها شنقريحة، المناورات العسكرية دارها في المنطقة ديال تندوف الخاضعة للسيطرة ديال جبهة البوليزاريو على الحدود المغربية. وأنا داك خرج علينا سيدي قال لك هذا السفير اللي هو عنتر، وبدا كيتعنتر علينا وقال لك كيطالب بالاعتذار وسحب المقولة ومجموعة. هادشي كله ما كيهمناش، هذه مجرد خطة، لكن للأسف الشديد طاحت فيها أو طاحوا فيها بعض اليوتيوبرز، وطاحوا فيها بعض أيضا المحللين، وطاحت فيها أيضا بعض المؤثرين على وسائل التواصل الاجتماعي، واعتبروا أن هذه صفعة من فرنسا صفعت بها شنقريحة وصفعت بها الجنرالات، وأنها قالت على أن تندوف يا سيدي راه خاضعة على الجبهة ديال البوليزاريو وحنا كنعرفوا غير البوليزاريو، وبالتالي هذه راها قولبة، هذه مجرد خطة دارتها أو داروها الكابرانات ديال فرنسا، عسكر ديال بطاطا مع الفرنسيين والبوليزاريو. كيف ما كنقول لكم راهم غير بيدق، ما هم مع وما هم ضد، وما عندهمش قرار سيادي وما عندهمش هوية، كيلعبوا بهم في جميع الأوراق، في نظركم علاش هذه الخطة دارت وفوكاش دارت وعلاش تختار هذا الوقت بالضبط؟ حيت كاين اللي كيعتبرها قلت لكم كيف ما قلت لكم هذا انتصار، وهو ماشي بانتصار، هذه قولبه وخطه محكمه دارها شنقريحه مع الفرنسيين باش يردوا على الامريكان وباش يردوا على المغاربه، باش يردوا على الاعتراف الامريكي بالصحراء الشرقيه المغربيه، وباش يردوا ايضا على الاعتراف او ادراج هذه الكلمه ديال الصحراء الشرقيه المغربيه بالدارجه العربيه على الخرائط العالميه جوجل مابس. إذن باش يردوا عليهم جا شنقريحة دار المناورة، شاف حتى شي واحد متسوق له دار هاد اللعبة الفرنسية. علاش؟ لأن فرنسا هي السبب الأول والأخير في تقسيم البلاد العربية المغربية أو البلاد المغربية الأمازيغية العربية. فرنسا هي المسؤولة الأولى والأخيرة على الحدود اللي كانت خصها تدار، وبالتالي هي اللي كان عندها الأوراق وهي اللي كتحمل المسؤولية التاريخية، وهي اللي خلاتنا هاد الإرث ديال الاحتلال الجزائري. وبالتالي شنقريحة باش يموه الحقائق وباش يحاول ما امكن يرد على الامريكان، اش داروا هاد القولبه وهاد الكولسه، وجابوا هاد الصحيفه ديال لو بوين دارت هاد الكلمات، لان العبره باش بالخواتيم. والخاتمه شنو كانت؟ الصحيفه في الاخر قالت لك سيدي سحبت المقال ودارت مقال اخر كتبت فيه تندوف ولايه جزائريه على الحدود المغربيه، على الحدود مع المغرب والصحراء الغربيه. اذا هذه ضربه لمن؟ راها ضربه للمصالح المغربيه، ماشي ضربه للمصالح الجزائريه كيف ما كيغردوا البعض وبعض اليوتيوبرز المغاربه اللي طاحوا في الفخ. هذه مجرد قولبه، وهذه المصطلحات السياسيه من اخطر الاشياء في السياسه، هي هذه المصطلحات القانونيه والسياسيه. دائما ما تهرولوش وراء السبق الصحفي او السبق ديال الاخبار. حنا الخبر شديناه البارح وما بغيناش ننزلوه حتى نقوموا بتقييم الوضع ونعرفوا شنو هو الهدف من هذه المقاله والهدف من الخروج العنتر. حتى هذا الخروج العنتر بن شداد كان وراءه قولبة سياسية، وكان وراءه رد تحت الدف. بغاو يردوا على الامريكان وردوا على المغاربه بطريقه ما، جابوا الفرنسيين وبداو تيلعبوا هذه الاوراق ديالهم، كون ان هذيك الصحراء او كون هذيك تندوف راه ديال الجزائر والمغرب ما عنده فين يشد فيها،
وبالتالي خاص هنا تبان المطالب، لان من كنرجعوا للتاريخ كنلقاو على ان المغرب تعرض لواحد التمزيق وتعرض لواحد الحقره دوليه وتعرض على امتداد التاريخ ديالو. تسلبات منا لموريتانيا، تسلبات منا الصحراء الشرقيه المغربيه المحتله من طرف المحتل الغاشم الجزائري، وكادت ان تسلب ايضا الصحراء الغربيه المغربيه. لهذا واش كاين شي تحرك؟ واش كاين شي معمعه؟ واش كاين شي رجال وطنيين؟ واش كاين شي تقدم في هذا المجال؟ واش كاين شي مطالبات؟ عبر التاريخ شفنا على ان المغرب قدم ملتمسات لهيئه الامم المتحده لاسترجاع الصحراء الشرقيه المغربيه وراها مسجله. لكن اللي خصو يدار دابا هو ان الحكومه المغربيه بالمختلف التلاوين ديالها والاحزاب الاداريه والوطنيه وغيرها تنتفض وتطالب رسميا باسترجاع الصحراء الشرقيه المغربيه في المحافل الدوليه، لان امامنا استغلال الثروات النفط والغاز المغربي، والسكان اللي تما مغاربه تعرضوا للاضطهاد في 2005 وتم التنكيل بهم من طرف الجيش الجزائري وخرجوا مساكن، تعرضوا للاحتلال جوج مرات، الاحتلال والجنسيه الفرنسيه، وفي 63 الاحتلال والجنسيه الجزائريه، ورغم ذلك في 2005 خرجوا كيندوا وتعرضوا للتنكيل والاعتقالات والخطف والقتل، حيث كانوا كيكتبوا في الجدران نحن لسنا جزائريين نحن مغاربه. وهذا واقع خاص الحكومه المغربيه اللي كتشوف في الاولويات ديالها البعض او الجزء منها اللي كيشوف في الاولويات القدس وفلسطين وافغانستان وكازاخستان وغيره، نشوفوا الاراضي ديالنا، الجسم المغربي المنخور بالاقتطاعات، الجسم المغربي المنخور او الامبراطوريه المغربيه القويه لا يعقل. امبراطوريه قدها كتسخط بالتاريخ ديالها اقوى او اقدم مملكه في العالم بعد اليابان، تجي مؤخرا دوله حديثه تاخذ مساحات قد السخط كبر منها، في يتم وبالمقابل يتم التقزيم ديال المغرب، يتم الاقتطاع من ثروات الشعب الحقيقيه ديال المغرب. الصحراء الشرقيه فيها الغاز وفيها النفط وفيها الحديد، ولكن شكون اللي كيستافد منها؟ كابرا نظف فرنسا اللي كيحاولوا ما امكن يهمشوا السكان المغاربه وداروا فيهم التجارب النوويه سنه 1958. في هذه المنطقه داروا التجارب النوويه والمغرب انتفض واحتج. لكن الاحتجاج الان خصو يكون عنده طابع اخر تحت ظل الاعتراف الامريكي وتحت ظل هذا التحالف الامريكي المغربي الاسرائيلي. نعم الاسرائيلي، ابى من ابى وشاء من شاء. الواقع يبرز، الواقع السياسي يبرز، وكيعطينا منطق تحالفات قويه ضد الكلاب ديال فرنسا، ضد الكلاب ديال الاسبان، لان العدو الثلاثي التاريخي بدون لغه الخشب وبدون لغه السياسه وبدون اللغه ديال القوى الناعمه فرنسا، اسبانيا، الجزائر، وهم يستعينون بالحرب بوكاله عن طريق الدوله الوظيفيه. الجزائر ليست بدوله ذات سياده، الجزائر مجرد دوله ذات اقتطاعات ومحتله. الجزائر دخلات في المغرب طول وعرض خدات الممتلكات ديالو والاراضي ديالو والثروات ديالو. لهذا يجب، واش كان شي تقارب؟ نعم كان تقارب، كان واحد النوع من اللملمه والتقارب في الستينات، من بعد ما الجزائر لقات صعوبه في استغلال الحديد، لانها صعيب عليها تهز الحديد وتديه حتى للشمال وتقوم بالتصدير ديالو، التكلفه غاليه ما عندها ما تربح. دخلت في المغرب في مفاوضات على اساس الاستغلال المشترك. الحسن الثاني قبل كانت الاتفاقيه ديال الافران، الاتفاقيه ديال الافران قالت سيدي على ان الجزائر غادي تعترف بالصحراء الغربيه كونها مغربيه، والمغرب غادي يعترف بتندوف كونه جزائري. وحمدنا الله هذه الاتفاقيه ما تقدماتش للبرلمان وتمت المصادقه عليها، لان الحسن الثاني رحمه الله كان ذكي، واللي دفعوا لهذا الشيء هما المخابرات الجزائريه اللي كانوا دايرين به. كان داير به اوفقير، وكان داير به حمد رضا قديره، ومجموعه من المخابراتيين اللي حاولوا ما امكن يقربوا الصالح ديال الجزائر على حساب الشعب ومصالح الشعب المغربي. لهذا كان هذا التقارب، ولكن بفضل التدخل ديال القوى وبفضل السياسه ديال الاستعماريه، لانها ما خص يكون اصلا تقارب كيف ما كان، تدخلات وتم التفرقه. والحسن الثاني رجع اللور
ما قدمش هذا العرض وما عرضوش على البرلمان الاوروبي وتسنى حتى يجي شي رئيس اللي هو متفهم. بالفعل جاء محمد بوضياف اللي واعد الحسن الثاني كونه غادي يكون واحد الحل شامل وتاريخي ونهائي لهذا النزاع دي على الحدود. لان السبب في هذه المشاكل كلها والسبب في النزاع المفتعل راه ماشي بوليزاريو كما كنقول لكم دائما بيدق جاء فقط حجر في الحذاء المغربي كيف ما قال مخربة. المشكل الأول والأخير بيننا وبين الجزائريين هي الصحراء الشرقية المغربية. والحسن الثاني تسنى حتى يجي واحد الملك أو واحد الرئيس، وجاء محمد بوضياف اللي هو كان كيسكن في المغرب في القنيطرة، ووعد الحسن الثاني على أنه يكون حل، لكن أدى الثمن غالي. محمد بوضياف أدى الثمن غالي لكون من قام بتصفيته على ما أعتقد وكما يقال هو الجنرال توفيق مدين. لهذا كنشوفوا الآن الفرنسيين كيحميوا الجنرال توفيق مدين وكيحميوا الجنرال خالد النزار، لأنهم من أخطر العناصر في الجزائر في اللعبة الفرنسية. القضية فيها اللعبة الفرنسية، القضية فيها اللعبة الإسبانية، وما الجنرالات سوى قاتلين للحلم العربي وقاتلين الشعوب وخيرات الشعوب. الجنرالات في المنطقة ساهموا في الاقتتال وقتلوا الجيش الفرنسي على الجيش التونسي على الحدود، كما قتلوا رموز للوطنيين، قتلوا شكري بالعيد وقتلوا محمد البراهمي من أجل إخماد أي شيء فيه ثورة وفيه ولادة ديمقراطية جديدة وفيه تلاحم الشعوب العربية المغاربية. إذن هؤلاء يشكلون بؤر التوتر، هؤلاء يشكلون ضربة للقيم الإنسانية، هؤلاء هم مجرد حفاة عراة من أجل أو حفاة عراة يستنزفون ثروات الغير من أجل كسوة مؤخراتهم. لهذا يجب على الحكومة المغربية أن تنتعض، خصوصا بعد الاحتجاجات الكبيرة للساكنة ديال تندوف بمجموعة من المناطق بالصحراء الشرقية اللي خرجوا في انتفاضة في 2005 وقالوا نحن وكتبوها بالصريح وبالعبارة الكبيرة: نحن لسنا جزائريين، نحن مغاربة. وهناك تقارير سرية للمخابرات الفرنسية ووثائق سرية للمخابرات الفرنسية سنة 1963 عندما أراد الفرنسيون تقرير مصير هذه البلاد، ليسوا بجزائر، هذه البلاد المغاربية. خرجت ساكنة تندوف واعترضت على ذلك بكونها لا تعترف بشيء اسمه الجزائر وهم مغاربة. لذا يجب على الحكومة المغربية الإسلامية أن تطالب بعرض الوثائق اللي عند تويركا، يجب أن تطالب بعرض الوثائق اللي عند تويركا لمعرفة الحقيقة ومعرفة وتسليط الضوء على القضية مرة أخرى. تركيا وكيدورسي يمتلكون الوثائق التاريخية التي تثبت على أن الصحراء الشرقية المغربية هي مغربية 100%، وهناك طوابع بريدية أيضا تؤكد ذلك، وهناك مراسلات للإدارة الفرنسية كانت تقول الصحراء الشرقية المغربية. وبالتالي لا داعي للخطابات الرنانة ولا داعي لخلط الأوراق ولا داعي للتلاعب والتكالب على المصالح الاستراتيجية المغربية، لأننا نتعرض إلى ظلم تاريخي من أبناء بني الجلدة الواحدة المتملصين من الجنس العربي، المتملصين من الصالح العربي، والذين يدفعوننا إلى التحالف حتى مع الشيطان من أجل فقط ضمان السيادة المغربية. وهذا إن دل فإنما يدل على أن كبرنة فرنسا يلعبون أوراق خسيسة ويلعبون أوراق ضد التنمية ديال المنطقة ويلعبون أوراق ضد الصالح العام ديال الشعوب العربية أو الشعوب ديال المغاربية، ليست فقط العربية وإنما الأمازيغية المغاربية التي تحاول لملمة الجراح ديال الماضي وتحاول الدخول في مصالحة شاملة واسترجاع القيمة البشرية العربية الأمازيغية الضاربة في عمق التاريخ.
أردت عليك أن تلتزموا بموضوع الحلقة، وأرى أن ضيفكم الكريم من واشنطن قد حور وهرب النقاش نحو الصحراء المغربية، متهما المغرب بالاحتلال وما إليه من الأطروحة الانفصالية التي يؤيدها النظام العسكري الجزائري. المغرب في صحرائه هي قضية استعادة واستكمال وحدة ترابية وليست قضية احتلال. المغرب تعرض لتقسيم استعماري امبريالي مثل اتفاقية سايكس بيكو في المشرق، وهي اتفاقية بين إسبانيا وفرنسا لتقسيم أراضي المملكة المغربية التاريخية إلى 4 مناطق: منطقة في الريف تحت الاحتلال الإسباني، ومنطقة في الصحراء المسماة غربية لأن هناك صحراء شرقية تحتلها الجزائر وتحت الاستعمار الإسباني، ومنطقة في الوسط تحت الاحتلال الفرنسي، إضافة إلى جيوب في سيدي إفني وطرفايا تحتلها إسبانيا، ومنطقة دولية في مدينة طنجة. المغرب لم يقم إلا باستعادة أراضيه التاريخية التي وزعت على القوى الاستعمارية. هذا موضوع أنا أقترح عليكم أن تخصصوا له حلقة أخرى حتى يتم الاستفادة وتعريف الرأي العام المتابع لقناتكم التلفزيون العربي حول هذه القضية التي كثيرا ما يظلم فيها المغرب. بالعودة إلى التقرير. لا اسمح لي قبل العودة إلى التقرير. نعم. لا اسمح لي قبل العودة إلى التقرير. يعني من الظلم أن تحكم على ضيفنا وأنت لم تسمع كل ما قاله. الرجل كان يتحدث. أنا سمعته أنا لم أكن على الهواء، ولكن سمعته يتهم المغرب بأنه يحتل الصحراء الغربية، وهذا افتراء وجهل من ضيفكم في القضية تاريخيا وقانونيا واجتماعيا. المغرب أقدم دولة بعد الدولة الفرعونية في أفريقيا، فكيف للمغرب أن تكون مساحته بهذا التقزيم بينما الجزائر التي كانت عبر التاريخ إما تحت السلطة المغربيه في مراكش وفاس أو تحت السلطة العثمانية في الأفغان. يعني احنا بذلنا مجهود كبير يا سيد أحمد. اسمح لي من فضلك سيد أحمد، بذلنا مجهود كبير حتى تكون معنا. اسمح لي يا سيد أحمد، وأنا أقترح عليكم حلقة مخصصة للصحراء حتى يتم تنوير الرأي العام. سيد أحمد نور الدين، أما إذا من فضلك يا سيد أحمد اليوم الذي ليس قضية الصحراء سيد أحمد من فضلك، بذلنا مجهود كبير حتى تستطيع أن تكون معنا وتعبر عن وجهة نظرك. الرجل عندما اسمح لي من فضلك، خليني أكمل من فضلك. أنت لا تدع أحد يتحدث، أنت تفرض ما تريد أن تقوله. الرجل كان يجيب عن أسئلة محددة وكان يتحدث عن موقف ما قاله الأمين العام والموقف الأمريكي، وكان ردا على أسئلة، فلا داعي أن توجه أي اتهامات للضيف من فضلك. إذا أردت أن تجيب أنت متاح لك الفرصة لكي تجيب كما تريد من فضلك. هل لك أن تجيب عن السؤال من فضلك؟ طيب إذن والإسبانية. المغرب كان ضحية للإمبريالية الفرنسية والإسبانية في بداية القرن العشرين. المغرب يا سيدي الكريم هو الدولة الوحيدة التي كانت تتمتع بسيادتها في القرن العشرين عند دخول الاستعمار إلى كل دول شمال إفريقيا. الجزائر يعني قبل دخول الاستعمار الفرنسي كانت خاضعة للإمبراطورية العثمانية. أكيد لو كنا أهدى ونتحاور ليبيا كان النقاش يكون أكثر إفادة. المغرب دولة حافظت على استقلالها من البغاز من طنجة إلى تخوم الصحراء طيلة 12 قرنا من تواجد دولة مركزية حقيقية. تركنا لك ما يكفي من الوقت للتعبير عن وجهة نظرك، وكنت أتمنى عليك أن يكون النقاش أكثر هدوءا حتى يستفيد المشاهدون. أشكرك